نحن اليوم الحكومة مالتنا تريد هؤلاء لو ما تريدهم؟ يراد لنا ترى مظاهره نطالب الحكومة ان يضبطون بعض الاعلاميين. بنيه وقاعدة على التلفزيون تتفرج، هاي بغداد، الراقصه الفلانية، الادب سز الفلانية، مو تضعف المناعة تضعف. هسه انا خاطبت الحكومة قلت لهم فلوسنا بكتوها، خلوا اخلاقنا خلوها. الله لا يوفقكم. اثنينهن اموال العراق، هذا البلد الغني يجوع. هسه بكت فلوسنا، دخلونا اخلاقنا شوية. البعض يقول شوف هذا شو يحكي؟ ادب سز، انت ما عندك غيره. والله رجل الدين اذا ما يرفع صوته بهاي الايام انا اعتبره خائن. هي هاي ايام جهاد الكلمة، ايام البيان والتبيين. لا تخلي ابنك يتاثر بالاطروحات الغربية.